السلام عليكم متابعين ديالنا، كنتمناو تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة مزيانه. تو سبحان الله العظيم. ديما كندعيو مع المتابعين. السلامة. دعوات الخير. واخا. دعوات الخير كندعيو معاكم، والله يخليكم الصحة ديالكم كيما كتسقسيو فينا، يسقسي عليكم الخير والربح ان شاء الله يا ربي بكل فرح. قل عطو كلمة. حتى ما سير دونتو حشنا. السلام عليكم مشاهدين هذاك الميكرو. علي شوية الصوت. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيشتوما مزيانين الحبايب الحبايبات كما كتدخلوا في العزيزات الغالية. امريكا كتدخلوا بالسلام عليكم الحبايب الحبايبات. كايدة، المشاهدين كايدة. ديالنا اش كتعاودوا مزيانين، كنشكركم بزاف على commentaires ديالكم. ايوا كيفاش ماشيين مع هاد البرودة، كيفاش ماشيين مع ديك الغربة، واش كاين شي مدارس، واش كاين شي شنو كاين؟ كاين كاين شي والو؟ قراية، واش كاين شي قرايه ولا كاين شنو كاين في ديك كاين شي اسبانيا؟ محمرون. واش كاين لا محمرون نوصلوا على اسبانيا، محمرون المغرب، لا اسبانيا خليك تعمل شي المغرب كاين محمرون. لا، دابا حنا صافي. العالم ديال الوزوز الناس هادي. لا، عملوا لنا باكونا. عندنا ما كاين والو، غير عاودوا ماشي مشكل. المهم هذا هو الموضوع ما ديالنا. ترجعش غير كورونا. الموضوع احسن عام هو العام د كورونا. الله يحفظ لا والو رضوان. اقسم بالله، اقسم بالله. وخلينا بواحد الناحية. والله اقسم بالله اذا احسن عام عشته في الحياة ديالي هو العام د كورونا. ولكن غير فهمني، انا نقول لك واحد الحاجة. ابا على حياة اسماعيل، من مالطا للدار للكوزينه. عرفتي شي علاش؟ عرفتي شي علاش؟ حيت الا نتغدى. ما مرات لك حتى شي واحد مع عائلتك، نتغدى. ما مشارك حتى شي واحد من عائلتك، الناس فقدت العائلة ديالها، فقدت والديها، فقدت خواتها، راه ماشي هكا نقولوا ما احسن. تسمع اسماعيل، تسمع ديك اللي الموت علينا ماشي مشكل. اسمعني، الموضوع ديالنا هو اخي اسماعيل ما كيخدم ما كيخدم. غير الناس والراحة. الموضوع ديالنا. لا عام كاس اخي ما عمو في الحياة ديالي. والمطبوخ والمطبوخ. زعما كورونا واعر اخي، حقيقة الله عشنا المعيشة واعرة. لا غير الزنقة، الزنقة ديما الزنقة، الماكلة في الزنقة، في الزنقة. الله يا اخي واش كاينة ما كايناش؟ الله إلا نيشان. اقسم بالله. الدار البيصرة الاخرانية تضرب ولا محمد. وكيجي واحد الجوع ماشي عادي اخي اسماعيل. حنا هربنا على الموضوع ديالنا. حنا هربنا على الموضوع ديالنا. اليوم موضوع ديالنا بعد خافي يا باش اسماعيل. نفهم، زي باش نفهمك واحد الحاجة. عادي. عادي. شرا الوزار والايفون 16. اريح. اش من؟ اريح. باقي حلمت، باقي غير حلمت بيها بصح زعما. ايوا انا نقول لك على الخبر. خصني نتاكد اصلا. اسمعوا على الخبر عندي. اخبار مزيون. ما خبر انت؟ عمو حمو. ادخل علي شي. شرا الحمار بواحد شوال. شرا الميريكان، شرا الحمارة بواحد شواري. واحد شواري نساء، واحد شواري. يعني يبقى يوزن الميرا الى واحد الجهة. ايوا شي شرا الايفون، شي شرا. انا واحد الدنيا اخي عمو، هذا ما يعملوا. شي ربي رزقو وكيتمتع بديك الرزق اللي عطاه الله. وشي ربي رزقو عايش الحياة ديالو مجيف. دابا المشكل الحياة ديالو كاملة مجيفة حمو. حمو واخا ربي رزقو، خرجنا عليها. ولكن سبحان الله العظيم قال لك اللي مكحط مكحط وهو مع عند الله. ما نهبيوهاش. لا دابا شوف، ماشي مكحط، هو كحوط. كحوط. كاين كحوط وكاين كحوط وكاين هو كحور، كحور. كحير. كحور. كاين شي مكحط وهو كحور. كحور، كحور. عزيزة كتخونا. ربي، يا رب الله إلا يا ربي تبقى. تسمع لنا ما تحمو هذا. مش تسمح لي، يعني كتسمح لي كنقطروا على ديك المشاكل اللي عملها اخي اسماعيل. نيشان، نيشان، انا بقيت نيشان. كنحملو اصاحبي. نيشان. قسما بالله الا كيغيلف الناس. ما كنحملو ما كنقبلو، ما عرفتش علاش. لا نحملو ولا نقبلو. او احسن حاجة بعدها هو الايفون 16. هي ماشي هاد الرحمة اللي كيف فرصوا معانا. رحمنا بها ربي يا خايب هاد الشتاء هذايا وكذا. عرفت يا الاخوان؟ واحد الجو عندنا هنايا في الرينكون. واحد الجو ماشي عادي. شو اسمع، مش كيعجبني عادي انا. كيف فرصوا معانا. كاين عاد الضغط. غادي يقول شرا ايفون 16 صافي، مشى راس الباب، مشى الربح، مشى راس الباب. راه مشكاوي. عندك يا حمو، عندك المصيبة بقات تعاني بها عادي. عندك شنو غادي تشري الايفون، تشري كذا ويمرض لك شي عام ما تبغاش تروح للسبيطار. هو تخسر له التليفون وعمل الصينية باش يشري التليفون اخر. شراها اسمع انت كيصدق. وعمل عرفتي ولا شي 10 د الفيديوز. الاخوان مشاري التليفون حتى واحد انا ما باقي ما دافع. جبته. باقي ما جبته. مش لعب وقع في الفيديوز. وقع في الفيديوز ما كيصورش والناس كيسقسيو فيه، مشى حمو كيقولوا التليفونات والو. حق جابو. حق جابو. السعاية خدمت له. لا ضروري. السعاية خدمت له. ايوا اللي عايش هيداك راه عايش. عاونوا شي صدقة في سبيل الله. كان باقي صغير خرج للشارع، عمل هيدا. راه عمل السينية هو هكا عقل كاع. كنا كنقولوا هذا اللي ما دوقنيش غادي يعوج له يده. هي هادي تحمو دابا. شرا الايفون. ودي عينك اخي اسماعيل، زيد اخي اسماعيل. ما شرا. ما شرا، عرفتي ولا؟ حتى شوه راسو مزيان، ولكن هو ما كتجيش ديك الشي شوهه. حنايا لا، حنا كنردوا بال، كنشوفوها، كنحسوا به بلي انه هو كيشوه. فهمتي؟ مشوه راسو، مبهدل راسو. واحد الانسان ربي رازقو، ماشي ما عندوش. راه عندك الشريف، راه كتربح 4 5 ملايين حتى 6، كاين شي شهور دخل فيهم 10 ملايين. هو حمو. ريح. اقسم بالله الا كيربح. عنده كاري. اقسم بالله الا كيربح 5 ملايين. دابا حاليا ال vidéos ديالو دخل فيهم 5 ملايين ريح في الشهر، وكيبين راسو غير مكحط، غير كحيحط. وانا اللي كنتقاتل مع هذاك 5 ملايين في الشهر، اسمع. احنا تشوف، واخا اذا كردوا حنايا، حنا الحمد لله. حق 5. الحمد لله وشاكريننا، سمعتيني؟ ولكن حنا واحد جهة ضاحكين فيها، واحد جهة خدامين فيها بدرعنا. باش نتفاهموا، دابا كتقول لي شي خصك تقول لي حقيقة من الاول. كيسمع 5 مليون في الشهر، ولكن شحال عندهم كحاط هيدا اسماعيل؟ كيبان في حالي ما عنده حتى درهم. انا قلت كيبان اكثر. ماشي مكحط، كحيح. ما عرفتش علاش انا عايش هادشي هذايا، ولا كان هادشي هذايا تبهديله، مشكلة صاحبي. حيت دابا عرفتي شي علاش؟ حيت دابا هو ما كيخرج ما كيدخلش. حيت دابا هو مشى له اغلبيه، كلشي مشى. وكيخرج يسعى. كلشي. مولف السعايه، يقدر يكون مولف. وما كتعرفش ديك الراجل اللي كان كي دابا انا ندخل في الموضوع. لا لا بلاتي، ديك الراجل اللي كان كيطلب شحال هادي هنايا في الرينكون، باش ملي في اخر جبروا هو في تطوان عنده 3 ضد ديور. ايوا صافي، هو بلي عنده ديك بلي الا ما خرجش. ولكن تسمعني باش نفهم، هو في الاول كيبان، هو كيبان زعما فروسو. فروسو، لا مش فينا فروسو، اسمع. كيما زعما. سيد سيد في صداقه ابصر، ولا كان كيبان فروسو زعما. لا زعما هو بصحته، ولكن ما خصوش يسعى. تسمعني، اسمعني، ولكن دابا المشكلة جايزة فيه السعايه، السيد كيدخل مع شحال الفلوس. فهمت؟ انا هذا هو مكحط كذا، الدار لاصق فيها، الدار ديال الناس. شوف لالاتو، شوف لالاتو، ما كاين عاد ضغط الايفون، ما كاين عاد ضغط. شرا ولادو الايفون، شرا شي بناك الايفون، يلاه باش في الشح ولا داك المصيبة. شريهم غير وكيترني بقى يلعبوا فيه غير الحية بعدا بحال خي عبد. تسمع لك هو مبلي بالحيه، اقسم بالله. اخر شنو اسمه حمو. حمو مبلي بالحيه ديك. قال لك شي نهار، قال لك جلسوا مع شي ناس مشهورين وكذا، قال لك كانوا جالسين مع شي ناس مشهورين، قال لك جبروا شوية السكات وكيسمعوا هذيك الحية. الحية. يا عمو كيلعب بنوكيا ديك الحيه، كيسمعوا ديك. هي داك الشيء اللي فيها غير ديك. كيعملوا هاد الناس كيف تشوفوا هذيك، كيسمعوا هذيك الصوت ما يخرج ما كيزوروا حمو لعب الحية في ديك نوكيا تيرنا. صح. كيحمقوا يلعب الحية. وانا اللي ضحكني قالوا انا الفقهاء، جلست مع الفقهاء وكيقولوا لي انت عندك احسن محتوى. الله. حق الله المعبود، قالوا الفقهاء انت عندك محتوى كيشرف البلاد، كيشرف المغاربة. ماشي. الله ما الحمار. شرح لنا. لا تو اسمعني، هو شرح لنا. تو لا، هو كان بقى في الطبيعة ديالو في الاول كيما بقى مع علي ووصال. كان غيكون عندنا عزيز، غيبقى لنا عزيز. ولكن ملي قلب الكارا ورجع، يعني انايا ما بقاش يتعلم التخيل، يعني الثقة ما كايناش حقيقة. الله بنادم تشوف الاول كيف كيبان لنا، كيبان لنا حمو، حمو هو حمو، حمو هو حمو كيبان لنا، واش عرفتي؟ دابا في الاخر ديتي عينيه. صح. ها؟ ايوا واش غادا؟ سبحان الله، يعني هذا ما عندناش نتيق. في الاول كان كيبان دريوش وكذا، وكان كيعز علينا، كنا كنتعاطفوا معاه وكنبقاو نكتبوا في الكومنتاروس تهلا في عالي، كنقول خصك تهلا فيه. فرش له الدار علي، عمل له شي سبوع story علي. قوة كيعز علينا. حبة، صح. دابا حنايا متبعين ديالهم، كنا دابا حنايا متبعين ديالهم، كنا كذا في الكومنتاروس كذا خصك تهلا فيه، يعني كيبانوا مجمعين عائلة، واش عرفتي؟ يعني عاجبنا الحال حنايا، ولكن في الاخر طلع عيدا والو، ما الثقة ما كايناش اسماعيل. ما كايناش. اي والله ما كاينش الثقة، ما كاينش الثقة. يعني كيقول لك بنادم تدعاشروا، شنو كيقولوا لها؟ كيفاش كيقولوا لها؟ تدعاشروا عاد تعرفوا، هيداك هما هذا. دابا هذايا كيبان في الاول كيبان وجهه مزيون. هو ماشي هو كان ملي كان المعاشره ديالو كان صافي، السيد راه مزيان، كان مع علي ومع علي. خلاه هو واش عرفت سبحان الله العظيم، حنا كنا عارفين قبل ما يقلبوا الفيستا ومع علي، واش حنا كنا عارفين علاش؟ حيت داك الشيء هذاك كان كيخرجهم غير نسيبهم ديك قميتجو، هذاك كان كيخرج كيقول كانت هي كتواصل مع قميتجو كدا وهذا، واخا ديك المشاكل، وحنايا هي ما قدرتش تهضر في ديك الساعة هذيك. كان هضرتي. الساعة عرفتي ما قدرتش تهضر. فوقاش هضرت؟ حيت كان باقي ما جي لا السبوع وكذا، وجد لا علي السبوع ومن هذيك المسائل مضبوطة وفرش لها الدار وهذا، حتى قضات الغرض كامل، عاد عملت ديك با طرطقات. طرطقات مرة. تفرقعات اخي، تفرقعت تفرقيعه واحدة، وانا نلعبوا وانا كدا. تبارك الله خويا، طرطقات سمعنا والله فضيحه. فضيحة وا فضيحة وا، ماشي غير فضيحة وا. فضيحة. ما هي وما ناولوها. صافي. زلزالك فوق الارض هذاك. متابعين ديالنا، بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، راه نسينا راسنا، حنا بقينا كنتناقشوا هنايا حيت جاتنا. لا، دابا حنايا زعما بغينا نقولوا لوصال بصحة الايفون وبغينا نقولوا لمليكه بصحة حمارة بلا شوالي. شنو كيقول شوالي؟ هذيك عندها غير واحد قفة صافي بلا. حمو هذاك حمو الكادوات، الا بغيتي تفرحوا اعطيه الحمير، اعطيه البغوله، اعطيه الدجاج. كيفاش كيعرفوا؟ اعطيه الدجاج، اعطيه العتله، جيب له. الناس اللي بغاو يجيبوا ال cadeau نحمو، لا داكشي. جيبوا له شي عتله، جيبوا له شي هذاك الشيء اللي شي بوطه الفلاحه. ديك ديك المنجل. لا، ديك المنجل، جيبوا له ديك اش كيقولوا لها هذيك بيدي على ديك العشابه وطيرنا ضدها. وكتحمق، هي الاسطوره هي. هذاك الشيء اللي كيحمق حمو، فهمتي؟ داك الشيء اللي كيحمق. طيرنا ضدها هي كلشي. ايوا المتابعين ديالنا، بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، نزيدو نمشيو. لا لا بارك، نزيدو. نزيدو والو، على من نزيدو؟ على من ما بغاو هما. صافي، قولوا لنا على من عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله، وبسلامه عليكم.